السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبأحسن حال. تعالوا بقى النهاردة مع بعض هنعمل سويت شيرت جميل كده لابني. ربنا يا رب يحميه. بالله عليكم ادعوا له يا جماعة، ادعوا له دعوة حلوة كده من قلبكم، لان هو اليومين دول تعبان جدا، وربنا يشفيه ويشفي كل اطفالنا يا رب، ويبعد عنهم اي حاجة وحشة، اللهم امين. بصوا بقى السويت شيرت ده انا بحب البسه له كبير كده وحلو عليه، فانا قلت هرفع من عليه المقاس ونعمله مع بعضينا. هتقولي طب انتي مش عارفه تقصي مقاس ابنك على السويت شيرت؟ لا انا عارفه، بس عشان خاطر في ناس كتير جدا بتكتب لي في التعليقات بتقولي طب قولي المقاسات. فالمقاسات بتاعت العيال الصغيره دي ما بتبقاش كلها مقاس واحد، فانا هقول لك اهو. تجيبي اقرب حاجه لابنك بيلبسها وبتلاقيها مرتاحه عليه، يعني في اللبس تبقى مرتاحه، فبتجيبيها اهو معايا وانا هقول لك هنعمل ايه. بس ما تنسيش تصلي بينا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، ويلا بينا بقى كده. ولو مش مشتركه اشتركي في القناه وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو انت لسه اول مره تتفرجي عليا استني لغايه اخر الفيديو واحكمي عليا في الاخر، وبعد كده لو عجبك فيديوهاتي اشتركي وفعلي الجرس، ولو ما عجبكيش اكتبي في الكومنتات ايه اللي ما عجبكيش في الفيديو. بصوا بقى هنا انا عندي الابيض ده اللي هو الاوف وايت، او ابيض او اوف وايت، مش الاتنين يعني قريبين من بعض. الحتت اللي هي المربعه دي شايفينها اهي، حتت مربعه والله يا جماعه. وقعدت ادور عندي لقيت البتاع ده البترولي ده اهو، بصوا اهي، شايفين؟ والله بواقي حاجات يا جماعه، بواقي حاجات اهو، شايفين اهو. ولقيت عندي اسود، فانا ايه هصفيهم كده معاكم، وهنشوف الكوكتيل ده كده كله على بعضيه هيدينا سويت شيرت ايه، او اسمه ده بيقولوا عليه دلوقتي هوتي موتو، مش عارفه يا جماعه والله بيقولوا عليه ايه. فيلا بقى نشوف كده. بس اهم حاجه اوعوا انتوا تتفرجي تنسي تذكري الله دايما، وتصلي بينا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، وتدعي لي دعوه كده حلوه من قلبك ان ربنا يكرمني ويبعد عني اي حاجه وحشه، انا وعيالي وكل اللي بحبهم، وطبعا انتوا من ضمنهم، لان انا برضو بحب اي حد بيتابعني بحبه. وان شاء الله زي ما بتمنى ليكم بتمنى لكم الخير دايما، وربنا يرزقكم من حيث لا تحتسبوا. يلا نخش بينا على الفيديو بقى عشان ما بقاش رغاية. بصوا بقى انا جمعت اول حاجه كده عندي اللي هو اللون ده، ماشي يا جماعه؟ اللون ده هبدا اجمع كده على بعضيهم كده، وهشوف بس ايه يعني القماش معايا كده، وهشوف ايه اللي هيناسب معايا. اهو هسويه، عشان احنا قلنا لازم قبل ما نشتغل اي حاجة نساوي كده معانا الشغل ونشوف ايه هيطلع معانا الشكل ايه. يعني بصوا ده شكله عامل ازاي، القصقوصة عاملة ازاي شايفينها؟ فانا هبدأ احط كده مع بعضيها كده الاتنين على بعض اهو كده اهو، لان ده كده يبقى ده كده الحتت دي انا هطلعها من الكمام، يعني دي كده هيبقى جزء من الكمام. ايه ده انت هتعملي سويت شيرت ايه؟ هعمله طبعا اللي هو القصات في بعضيها دي، لان انتوا شايفين القماش حتت بتاعته صغننه مش كبيره. فهبدا اساوي كده معايا اهو اهو، شايفين كده اهو؟ يا رب يبقى واضح في الكاميرا اهو. بصوا انا بساوي، انا ما بعملش حاجه اكتر من ان انا بساوي. طبعا اقص دي كده اهو كده اهو كده، بسم الله اهو. يبقى الحتتين دول كده ايه من الكمام، ولسه بقى احط عليه الابيض واحط عليه اسود. بس انا بحاول ايه بساوي بس كده عشان اشوف القماش اللي انا هستخدمه، واللي مش هستخدمه استبعده. اه انا رميته عندي في الارض، وبعد ما اخلص ايه بصوا بقى الحتتين دول ممكن اطلع منهم ايه الصدر، بس انا هجيب معايا ايه السويت شيرت ده كده اهو. هشوف بس المقاس بتاعه هيبقى ايه، حلو كده ولا هيبقى ضيق، لان انا مش عايزه اعمل حاجه ضيقه، انا عايزه اعمل حاجه فضفاضه يلبسها كده تقعد معاه سنتين تلاتة، تقعد معاه العمر كله، اللهم امين يا رب، ياخد من عمره ويديله هو واخواته اهو. بصوا كده اهو، حلو مش وحش، ماشي اهي. فابدا بقى اشيل دي كده اهو، هجيب بقى معايا القصاقيس دي اهي كده اهي، اشوف دي اهي كده اهي. بصوا قدها يا جماعه، قدها بالظبط، يعني ما فيهاش حاجات كتير قوي. فانا هركن دي كده وهاخد ايه حته الشرايط دي اهي، وهبدا اساوي. بصوا بساوي
كل الحاجات اللي هي زياده دي بشيلها، مش عايزاها اهي. بصوا طبعا دي هخلي الاتنين كده على بعض كده من الحرف، عشان اقص دي اتنين هيبقى واحده في الظهر وواحده في الصدر كده اهو، شايفين اهو اهو. اي نعم النسيج جاي كده بالطول، بس يلا كده كده واسعه اهو. بصوا قلبت كده لقيت ايه عندي ايه، لقيت عندي بصوا الحته دي مش معدوله اهي، فهضطر ان انا ايه اعدلها، لان انا ده كده يعتبر القص بتاعي. في الاخر بقى ايه هرسم الموديل بتاعي، واديني بصوا مبطئه الفيديو خالص عشان محدش يقولي انتي مسرعه الفيديو مش فاهمين حاجه. لا اهو انا بعمل الفيديوهات دي عشان انتوا تفهموا اكتر مني اهو. بصوا دي كده، بس طبعا لو سمعتوا اي صوت من الجيران ده من الجيران، عشان الجيران صوتها بسم الله ما شاء الله عالي وممكن يطلع في الفيديو كده اهي. انا قصيت الحتتين دول كده ادي الاتنين اهي. هاجي من هنا بقى طبعا دي كده عايزه اقص ايه كده، اللهم بارك ايه شريطه كده، اللهم صل على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. دي هقصها ايه ولا دي خساره اخليها، واقص حته صغننه كده من دي في الصدر من فوق ايوه كده. بصوا هقص ايه شريطين كده رفيعين عشان واحده تبقى في الظهر وواحده في الصدر، شايفين كده اهي، بتاع قد مثلا ايه 7-8 سنتي، ما تزيدش عن كده اهو. بصوا شدي كده اهو كده بسم الله. خلي بالكوا لازم تسموا على اي حاجه بتعملوها عشان ربنا يبارك فيها، وطول ما انتوا ما بتعملوا حاجه تقولوا اللهم احسن ما بين يدي وبين يد المسلمين اجمعين. عشان ايه طول ما انت ما بتدعي لنفسك وبتدعي لغيرك الدعوه بتستجاب اكتر، انما تبقي انانيه وتدعي لنفسك بس فلا، ادعي لنفسك ولغيرك عشان ربنا يصلح حال الناس كلها جميعا. كما تحب يحب لاخيك كما تحب لنفسك. اوعي تغلطي زي ما انا كنت هغلط دلوقتي وكنت هقص اللي تحت مع دي كده، فخلي بالكم احسن حاجه ما تحطوش حاجه تحت القماش غير اللي انت بتقص. بصوا اهو دي كده يعني، خلي دي كده ممكن استخدمها في اللون اهو الاتنين كده على بعضين كده اهو اتنين كده. اجيب بقى ايه الابيض الجميل ده بتاعنا اهو كده ماشي كده اهو، حته كبيره بس انا مش عايزه ايه تبقى كبيره قوي. اخد دي عشان اصفي عليها، انا عايزه ايه اصفي عليها اهي كده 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 كده. بصوا بس كده اهو كده. طبعا انا بعمل ظهر وصدر، فبصفي الحاجات دي ظهر وصدر يا جماعه اهي كده. اهو كده كده، وهصفي دي كده كمان اهي كده. احط بس دي كده اهو، يبقوا اتنين كده مع بعض. بصوا اقلل دي شويه، ايه رايكم؟ حاسه ان هي تبقى كبيره قوي، اقللها شويه لان انا مش عايزاها تبقى كبيره قوي، لان لسه هحط واحده سودا وواحده بيضه، فكده يبقى طويل قوي ولسه كمان القمر فيبقى كبير. فانت خلي عينك هي اللي تقرر يعني، عينك مع مخك الاتنين يشتغلوا مع بعض يا جماعه، ما تريحوش حاجه لان الاتنين دول بيتواصلوا دايما مع بعض اهو كده. شايفين اهو كده حلو. وهركب بقى دي كده هنا اهو كده
ماشي. بس طبعا هصفيها هنا. بصوا الحته دي صغننه قوي، فانا مش عايزاها ايه تبقى يعني صغيره قوي. انا عايزه ايه كله يبقى متناسق مع بعضين في المقاس. فانا همسك كده ابص البصه دي كده، ودي كده اهي. ماشي ماشي. تعالى هنا كده ايه 3 معاه. هجيب الحته البيضه السودا قصدي، او البيضه ايه سودا يا جماعه سودا. كانت في حته سودا تانية راحت فين؟ ايه ده؟ انا بتقلب ولا قاعده يا جماعه؟ لا ايه اهو. ادي الاتنين اهو، حته اهي وحته اهي. هاتني كده الاتنين على بعض. هشوف كده اهي. طبعا دي اللي هعمل منها الرقابه اهي كده اهي كده. الحمد لله قدها قدها قدها. طبعا دي هعمل منها الجيرو فايه عادي. المقص راح فين كده اهو. بصي كده بسم الله بسم الله بسم الله. متخافيش من المقص. هتخافي من المقص هتبوظي كل الدنيا. الدنيا منك هتبوظ. اوعي تخافي من حاجه انت ماسكاها. القماش هيبوظ في داهيه. هتعلم كل ما الحاجه ما تبوظ منك كل ما بتتعلمي اكتر اهو. بصوا معلش بقى لو الفيديو ده هيطول لان ده اهو زي ما انتوا شايفين اهي. شايفين كده اهو. كل حاجه وش وظهر مع بعض يا جماعه. انا مجوزه الاتنين مع بعض اهو. شايفين وش وظهر مع بعض اهو اهو كده. تيتا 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 تيتا. خلي بالكم انا ممكن اللي تحت دي تعالى كده اللي تحت دي تقصر شويه. هتقولي لي هقول لك وانا دلوقتي. تعالوا بقى نجيب بقى كده السويت شيرت بتاعنا اهو. طبعا بظبطه كده. بظبط معايا بس كده الكتف بتاعه وكل حاجه كده. الاتنين على بعض اهو. واحطه كده ماشي. كده ماشي. وتبداي بقى ايه تعلمي بالمرك. ماشي بالمرك. بس انت يا ريت تخلي القماش بتاعك اكبر شويه من العرض. مش نفس بالظبط كده لان ده القماش اللي لقيته متوفر عندي. فانا ايه بتمسكي كده الماركه معاكي اهي، وتيجي من عند الكتف مثلا كده اهو، وتروحي جايبه دي كده الهودي ده كده، وتروحي جايبه ده وتروحي معلمه هنا كده من عند الكتف، وتاخدي الرسمه اهي. شايفه دي رسمه الجيرو. تروحي عامله كده وكده وكده ماشي. فتعالوا اقول لكم بقى ايه. انا هشيل ده كده وهعمل لكم ايه اهو. بصوا يا جماعه يلا اهو. شايفين اهو كده اهو. بس كده. طبعا ده انا هعمله برضو بالقمر. فانا ايه هقلل الطول شويه لان انا مش عايزاه طويل قوي اهو كده اهو. ماشي. هجيب بقى من هنا كده اهو. هعلم بقى ايه الرقبه بتاعتي اهي. وهنا كده الكتف اهو. بيبقى مايل شويه يا جماعه من فوق كده بيبقى مايل شويه ماشي. وهاجي من هنا بقى اشوف بقى الايه الطول بتاع الفتحه بتاعت الاماميه بتبقى العمق بتاعها لغايه فين اهو اهو. بس كده. نشيل ده بقى كده خلاص. مهمته معانا خلصت اهو. شايفين العلامه دي ودي اهي. العلامه دي والعلامه دي ابدا اوصلهم كده ببعض بس كده اهو. شايفين حطيت كده رتبت معايا اهو. ارتب واحده واحده كده افكاري. بس اوعي تغلطي الغلطه اللي انا كنت هغلطها في هنا الظهر. شايفين الظهر الظهر الظهر. اوعي تجري الفيديو. انا مش مسؤوله ان انت تجري الفيديو عشان في خطوات لازم نمشيها واحده واحده.
اهو بص همشي اول حاجه هنا بقص الكتف بقص الظهر مع بعض، الامامي والخلفي بقصهم مع بعض كده الظهر. ماشي يا جماعه. وبعد كده اروح جايبه بقى ايه الكتف بتاعي الجميل كده، اروح قصاه كده، واروح لفه معايا القماش بظبطها كده، واروح نازله بالحركه بتاعه الجيرو اهو. شايفين اهو اهو كده اهو. طبعا السويت شيرت دوت ما بيبقاش فيه التجسيمه، هو بيبقى واسع كده، فانا طبعا هكبر شويه كده لان انا ام اصيله يا جماعه. البتاع ده لازم يعيش معاه العمر كله، يا رب يا رب يا رب يطول عمره يا رب. بصوا اهو شايفين اهو كده. طب انا كمان لسه هحط فيه قمر اهو كده. كبرت بتاع 2 سنتي كده، مش هيضروا، مش هيضروا يعني. بس اه دي الفقره بتاعت الجيران يا جماعه. طبعا كده انا خلصت. اجيب بقى الحته معايا اللي فوق دي اللي فيها الصدر والظهر، ادي كده الظهر احنا قصيناه، واجيب بقى كده معايا الحته دي اهو، واروح قصه الدوران بتاع الرقبه كده يا جماعه. ماشي. يبقى كده انا جمعتهم مع بعض، اللهم بارك كده. ماشي. تيجي نعمل مع بعض جيب كده شكله حلو لذيذ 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 لذوذ اهو كده. نجيب معايا الحته السوداء اللي هي ايه اللي انا قصيت منها دي ولا ما قصيتش منها دي يا جماعه، قولوا لي. لا يا جماعه ده ينفع هودي اصلا، ده بص هو اصلا مقصوص هودي زونت، بس انا هخليه مش هقصه. طبعا الاتنين مقصوصين اتجاه واحد، بصوا الاتنين مقصوصين اتجاه واحد، فانا هعكس واحد عن ده كده. وطبعا النص عين ام وراسه صغننه، فانا ايه هظبطها من اول وجديد، هخليها كده عشان اظبطها. ماشي اهو. طب هو انا كده هسيب الهوتي او الزونت طبقه واحده؟ لا انا هعمله طبقتين عشان يبقى حلو. فهقول لكم هنعمل ايه. الحته دي صغيره مفيش منها تاني عندي. ماشي. فانا هستخدمها في الهوتي. يلا كده اهو كده. يلا بقى اهو كده. هتستخدميها ازاي؟ دي كنزه يا ست، اصبري على رزقك، هقولك ازاي تكبريها. اصبري يا ام، اصبري. الناس اللي بتبقى عايزه تتفرج على الفيديو ده وتطلع تجري يعني تاخد المعلومه من اولها لاخرها وتسيب التفاصيل اللي في النص، معرفش انت بتسيبي التفاصيل اللي في النص ليه. طبعا الكيس ده شنطه حمزه يا جماعه، انا عماله ادور على حاجه سودا عشان ايه اكبر دي اه. عماله اكبر ادور. هلا ان شاء الله حته سودا كده او حته اوف وايت، يعني مش هيختلف، ممكن احط اوف وايت مش لازم اسود اهو. دي كده اهو. ايه ده انا نسيت الجم. الكم مش تقولوا يا جماعه ان انا ناسيه الكم. الكم بتاعي راح فين راح فين راح فين راح اهو. مش تقولي لي انا لسه ما قصيتش الكم. ده انتوا زي بتنسوا صح. طب بقى هنشيل الهوتي كده على جنب شويه، وبعد كده ايه نبقى نفكر فيه. هجيب بس ايه القصاقيس بتاعتي اهي اهي عشان نعمل الكم بتاعنا اهو كده اهو. ايوه كده يا جماعه، الواحد لازم ياخد براح كده براحته اهي كده. طبعا دول الكمين اهو كده كده كده. شايفين مفيش اسهل من كده يا جماعه، والله سهل جدا، بس احنا اللي بنصعب علينا حياتنا مش عارفه ليه اهو كده. لا اله الا الله اه انا مرضاش افتح عشان كده يا جماعه، والله الواحد مش عارف يعمل ايه. هجيب بقى كده ده معايا وهقيس طول الكم. ايه ده كده هيبقى كبير قوي، ده لسه فيه اسود، انا عايزه احط اسود برضو. اعمل ايه بقى؟ اعمل ايه قولولي. انا هصغر من ده شويه، هجيب كده واقص كده، ولا اصغر من الابيض؟ الابيض بيتوسخ بسرعه، انا هصغر من الابيض.
الاوف وايت ده ولا الابيض. اه هجيب دي كده اهي، بسم الله، بس كده. اهو ماشي كده. الاسود بقى فين؟ انا عايزه حتتين اسود، ايه مش كبار قوي، عشان الاسود اصلا عندي فيه عجز برضو، فجبت دي ودي اهي، ماشي كده اهو، كده كده، بس كده اهو. احط دي كده واحط دي كده اهو، شايفين كده يا جماعه؟ حلويات والله، والله حلويات اهي كده. خلي بالكوا برضو ده هيتأثر منها شويه لما افرح. بص كده. كده يلا بقى، معلش لازم يتقص كده اهو، كده يا جماعه. ماشي، نجيب بقى الكم بتاع نانوس عين امه كده اهو، بصوا اهو يا جماعه كده. استنى هشيل ده كده بالترتيب اهو، بص شايفين الناحيه مقفوله اهي، التلاته مع بعض دي. واجيب بقى ده، شايفين الكم اهو اهو، هجيب ده كده اهو، كده اهو، كده على الكم اهو، على الكم من هنا اهو، كده يا جماعه اهو كده. واجيب معايا كده بقى واروح معلمها اهو، بس كده. وانا بعمل اظبط الدايره شويه كده، شايفين اهو. واجي كده بقى اقول بسم الله، واقص بقى معايا الكم بتاع الايه، السويت شيرت ولا الهودي زي ما بيدلعوه. احنا ندلع عيالنا وهم يدلعوا الهدوم، او معنى اصح بيقولوها بالاسامي ال الاجنبي بتاعتها. اهو بصوا كده بقى، خلاص كده. ابدا بقى انا ايه، اقلل شويه من الكم، بس طبعا انا مش هقلل قوي لان ده لبس شتوي اهو. بصوا لبس شتوي يا جماعه، ما تقليش قوي ترجعي تلاقي نفسك في خبر كان مش هتعرفي تعملي اللي انا بعمله ده. هتروحي حاطه برده الكم كده، والعرض بتاع الكم تروحي مطبقاه هنا، ماشي؟ العرض ده بتاع الكم تروحي مطبقاه هنا اهو، كده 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 اهو، بس كده. شايفين؟ شايفين الكم وحلاوته؟ يا لهوي، الله اكبر عليا يا جماعه، الله اكبر. مش عارفه انا بغشوش نفسي ليه. طبعا لسه في قمر، الاسوره دي هتركب هنا، ماشي؟ الاسوره دي كده هتركب هنا، فاحنا كده نلمهم مع بعض كده. فاضل ايه؟ الهودي. يا نهار ابيض، الفيديو دخل على 20 دقيقه يا جماعه، بس انا بعمل كل ده والله عشان انتوا بس تبقوا ايه، يعني مستفيدين، ما حدش يقول لي إيه احنا ما استفدناش حاجه او ما شفناش حاجه، او يعني ما فهمناش حاجه من الفيديو اللي انت عملتيه. بصوا بقى، طبعا ده لازم أن يكون 4 طبقات يا جماعه اهو، يعني كل اتنين في وش بعض. خلي بالكم كل حاجه بقصها كده بيبقوا كل اتنين في وش بعض، لان انا بطلع مجوز وش وظهر مع بعض، صدر ووش، صدر والظهر بتاع الحته مع بعض. بصوا انا حطيت كده طبعا اهي، هحط دي كده، شايفين؟ دي كده هتبقى في النص، لا هشيلها كده وهجيب حته معايا عريضه، لان ايه كده. تعالوا اقول لكم هنقص ازاي بقى. بصوا انا هسويه بس كده اهو، كده كده، عشان ايه وانا بقص يطلع كل حاجه ايه
مظبوطه. وبعدين بصوا هنا في خط بورسون، انا مش هبوظ يعني الطبخه عشان بقرش ملح زي ما بيقولوا كده. اهي شايفين كده اهو. اهو بس كده اهو. اهو كده. تعالي بقى نجيب الحته بتاعتنا البيضه دي. هعمل ايه بقى؟ شايفين اهي متطبقه، انا مطبقاها من اعرض حته انا عايزاها اهي، اعرض حته اهي، طبقتها كده ماشي اهو كده. وبعد كده اصفي بقى زي ما انا عايزه اهو. المقص ده جميل جدا يا جماعه، بس ارخم حاجه فيه ان ايديه واسعه قوي فمضايقاني وانا شغاله. بس يلا الحمد لله. انا معايا واحد تاني بس مستنيه انترا سنه اهو. شايفين كده اهو. ايه ده؟ دي هتحطي دي فين؟ هقول لكم اصبروا اصبروا اصبروا، ما تبقيش حمقيه انت وهي كده، اصبر. هجيب الهودي بتاعي كده اهو، مظبوطه اهو. اهو كده اهو. بصوا كده شايفين؟ عشان الناس اللي بتقعد تقول احنا ما بنعرفش نقصه، اهو يا جماعه اهو. شايفه اهو كده. بس انا طبعا هكبره شويه اهو. هعمل ايه بقى؟ هجيب دي كده هسويها شويه اقصرها، لان انا عايزه الابيض برضو بتاعي يبقى حلو كده محطوط، فهسوي من دي يعني عادي مش هيضر اهو. هطلع كده دي كده عند الاسود واجيب دي كده، طبعا دي هتقل منها شويه اهو. بسم الله اهو. الحاجه يا جماعه تبقى مقصوصه كبيره احسن ما تقصيها صغيره وترجعي تلاقي نفسك يعني خلاص انت مش عارفه بتعملي ايه اهو. بس على فكره انا كنت بعمل كده، بقص الحاجه وبعد كده اركنها، بس بعد كده اتعلمت بقى الحمد لله. شايفين كده؟ ودي كده هتركب هنا اهي، دي كده هتبقى هنا، فانا هركن دي كده على جنب وهجيب دي كده اهي كده اهو. وطبعا دي اهي بقيه الهودي بتاعي اهو كده بقيته ماشي. بس انا كده هركنها لان انا مش هعمل عليها رسمه ولا اي حاجه عشان الماركه بتاعتي اهي. شايفين كده يا جماعه اهو. بجيب بقى دي كده اقول بسم الله وابدا اعلم بقى كده اهو. طبعا انا بقص يا جماعه من غير الحاجات دي كلها، بس انا بعمل عشان خاطر الناس اللي بتقول انا نفسي اعمله بس مش عارفه اعمله، فايوه. بصوا اهو بتعلمي بقى اهي. ده كده الاخر ودي كده البدايه عندي. هجيب بقى دي كده كده اهو. شايفين كده؟ بس كده مفيش اروع من كده. بصوا اقص دي، بحب اقص دي من اول كده بسم الله اهو. شايفين اهو كده. بس كده اهو. دي كده وابدا بقى ايه اهو اهي. شايفين اهو. ودي كده هتبقى هنا، من هنا كده لهنا لهنا لهنا. شايفين حلاوه يا جماعه؟ حلويات والله مش اي حاجه. بس كده اهو اهو كده. رميت بقى كل حاجه زياده عندي انا مش عايزاها، مع اني كان نفسي اعمل اسمه ده جيب، بس للاسف ما فيش حته قماشه زياده سودا ولا حاجه اهي. استنوا انا هوقف الفيديو وارجع لكم تاني. ولقيت حته سودا يا جماعه اعمل منها الجيب، فهخليها بقى دي بعد ما اجمعهم كلهم على بعض اقول لكم نقص ازاي الجيب. فمعلش سامحوني طبعا انا هعمل كده فيديو تاني للتجميع، بس هنزله على طول بعد دوت
يعني انا هنزل الاتنين ورا بعض، فما تزعليش مني عشان خاطر ده الفيديو والله داخل في نص ساعة وهيحمل بالعافية. طبعا سلام مؤقت. استنوا الفيديو اللي بعد ده هنزلهم والله الاتنين على بعض مع بعض يعني. سلام.